إن أنت بتبدأ بعد ما شُفت الاحتياجات، تمام؟ بتبدأ تعرف إيه الميول بتاعتك. في ناس بتبقى ميولها اجتماعية، في ناس already اجتماعية extrovert بتحب تتعامل مع الناس وكده، فلمّا هتيجي تشتغل، ليه لمّا ييجي يشتغل يكبت نَفْسه بالحياة يدفن نَفْسه بالحياة في مكان ما فيهوش ناس. فده مش مُبرِّر على حتى لو ما فيش شُغلانة غير دي، ده مش مُبرِّر، في شُغلانات غير دي، بس الفكرة إن أنت بس مش عارف هي فين، وسهل هاقول لك هي فين أسهل من موجودة كتيرة جدًا. ونفس الموضوع العكس، في ناس مثلًا تحليلية، التحليلية حد investigative analytical حد بيفكّر كتير بشكل تحليلي، بيعرف يعمل تفكير نقدي كده وتحليل يضبّط الموضوع ويوصل لهدف خاص بيه. علشان يقدر يعمل حاجة زي كده ما تقومش أنت بقى تشتغل في مكان فيه ناس كتيرة وحاجة أصلًا ما فيهاش تحليلات، فأنت كده برضه دفنت نفسك بالحياة. هنا دي الجزئية المهمة أوي، إن أنت تبقى عارف جزئيتك فين، وبناءً عليها هتشوف احتياجات العالم والشغلانات الكتيرة اللي موجودة وتبدأ تختار منها. هنا هيقابلك تركاية كمان. بُص، أنا الكلام اللي أنا باقوله لك فيه شوية عام، بس أنا بعد كده هابدأ دلوقتي أتخصص معاك فيه أو أدقق أو أغوص معاك جوّه. ليه؟ لإن أنا شخص فلسفي شوية، فبادخل للعمق، ما باحبش آخد الحاجة من فوق بس. فأنا دلوقتي هاركّز معاك في إن إزاي تعرف بالتفصيل قدر الإمكان إن أنت تفتّح عينك على إن في options ومجالات للعمل كتيرة جدًا، وفي وظايف كتيرة جدًا، في وفقًا للإحصائيات أكتر من 27,000 نوع وظيفة تقدر تشتغل فيه، أكتر من 4000 career أو مسار مهني تقدر تشتغل فيه، فأنت قدامك options كتيرة جدًا، ما تقلقش من حتة إن لأ ما فيش شغل، لأ في شغل كتير أوي، بس الفكرة إن أنت لمّا هتيجي تختار، هتختار شغل تمشي ورا الtrend ورا مرتّب، ورا حاجات زي كده، والّا هتختار فعلًا حاجة تكون مناسبة ليك والعالم محتاجها، فتبدأ توصل بقى لإن أنت تقدر أنت اللي تحط السعر بتاعك، تمام؟ طيب خلّينا نكمّل بقى الجزئية بتاعتنا اللي إحنا كنا بنتكلّم فيها دلوقتي، وهي الجزئية بتاعة إن أنت عندك نوع معيّن من ال الميول. طيب هاسألك سؤال، عندنا 2 تحليليين، واحد تحليلي وواحد تحليلي، هل الاتنين هيشتغلوا data analyst؟ أو هيشتغلوا في نفس التفاصيل بالضبط circumstances والظروف؟ لأ، صح؟ طيب لأ ليه؟ علشان كل واحد ليه زوايا مختلفة، ليه اختلافاته. امسك بقى في الحتّة دي، دي حاجة مهمة أوي. اختلافات سواء بقى بيئية والشخصية اللي اتربى بيها أو البيئة اللي اتربى فيها والكلام ده كله وكمان اختلافات في النسبة التحليلية. إحنا هنا أنا عايزك تفرّق وتخلّي بالك أوي من فكرة الأولَبة، مش عايزك تحُط نَفْسك ولا الناس في قالب إن لأ ده شخص اجتماعي فبس كل الشغلانات المتاحة ليه هي الاجتماعية فقط، أو ده شخص تحليلي فكل الشغلانات التحليلية بس هي المناسبة ليه فقط، ما فيش حاجة اسمها كده، ده فَخ كُلّنا وناس كتيرة أوي بتُقع فيه، وكمان career coaches أو في ناس في الcareer بتُقع فيه للأسف، فعايزك تخلّي بالك أوي في الموضوع ده. طيب إزاي بقى نقدر نفرّق؟ عايز أقول لك إن في ميولات كتيرة جدًا زي ما قُلنا التحليلي، في الاجتماعي، في الفني، في الشخص العملي اللي بيحب أو اليدوي بيحب يعمل حاجات بإيديه، والتركاية بقى إن أنت ممكن تكون أكتر من حاجة في نفس الوقت، يعني أنت ممكن تبقى شخص تحليلي بس اجتماعي، فأنت عندك الاتنين، أنت عندك الميول دي والميول دي، هل ده معناه إن أنت هتشتغل في حاجة وتسيب التانية أو العكس؟ لأ، تقدر تشتغل وفي شغلانات فيها الاتنين، ساعتها هتكون أنت بتحبها وأنت طبيعيًا فطريًا كده أنت ميّال ليها، ولمّا بقى هتيجي تتعلم المهارات بتاعتها هتتعلمها أسرع، فأنت بالتالي هتتميز فيها أكتر، وأسرع فهتقبض أكتر، أسرع تقدر توصل لهدفك أحسن وأسرع، ليه؟ عشان أنت مختار فعلًا الحاجة المناسبة ليك. كابيتو؟ كابيتو. طيب بناءً عليه، خلّيني أقول لك كده، لو واحد تحليلي ومنطوي، مقابل واحد تحليلي واجتماعي، والاتنين هيشتغلوا data analyst دي الشغلانة اللي قدّامهم، تفتكر طريقة الشغل هتبقى عاملة إزاي؟ هيشتغلوا freelancing والّا on site من مكتب؟ مكتب في شركة، في مكان وفي ناس، مين هيشتغل فين؟ بُص، الfreelancing اللي هو هيشتغل from home فالأحسن الأنسب لحاجة زي كده، هو الشخص التحليلي بس الانطوائي، إن هو from home
فبالتالي لو أنت جِبت واحد تحليلي وinvestigative تحليلي اللي هي شخص analytical investigative بيحب إن هو يشوف البيانات والكلام ده كلّه، بيحب ده، فبالتالي هيبقى بيعرف يعمله بسرعة. فبالتالي لو هو اجتماعي، أي نعم هيبقى شاطر في الشغلانة، بس هيحصل له حاجة اسمها burn out أو احتراق وظيفي، هيكون خلاص مش قادر. ولكن لو أنت جِبت شخص تحليلي بقى هو أصلًا انطوائي كمان، الfreelancing أو الشغل from home تحفة بالنسبة له، هو مستريّح جدًا، مش محتاج يتعامل مع ناس والكلام ده، هو كده دي شغلانة أحلامه. طبعًا بنقيس معايير تانية، مش شرط دي بس تكون الشغلانة، بس أنا بادّي لك مثال توضيحي تقدر تفهم بيه. طيب التحليلي data analyst برضه، الأحسن بالنسبة له إن هو يشتغل on site يشتغل في مكتب في شركة فيها ناس، يبقى معاه team والناس بيقدر يcommunicate معاهم physical ويقدر يشوفهم ويسلِّم عليهم ويبقى يعمل work environment data analysis برضه، تحليلي برضه، ولكن في بيئة عمل مختلفة. أنت شُفت؟ مجرد بس ميول عند بني آدم غيّر مش شرط الوظيفة، بس البيئة اللي بيعيش فيها، فبالتالي هنا هيبقى مرتاح، هيبقى عنده loyalty هيبقى عنده work acceptance أكتر، قابل الشغلانة وحاببها، وهنا هيبقى برضه مستريّح إن هو بيحقق الأهداف بتاعته من الشغلانة، وكل حاجة حياته مستقرة بالطريقة اللي هو بيحبها والدنيا ماشية تمام، فهنا في حماس وفي فعلًا ارتياح، وهنا في ارتياح، كل واحد باللي يناسبه، حتى لو نفس الوظيفة.